الإضاءة بهالفيديو. بس معلومة قبل أن نبدي، سينماجيك تمتلك مدونة فيها مقالات باللغة العربية واللغة الإنجليزية حق مواضيع متعلقة في صناعة الأفلام، وأنا فعليا بعد كل فيديو دائما أنزل مقالة متعلقة بالموضوع اللي تكلمت فيه، فاللي حاب منكم أنه يطلع أو يقرأ اللينك بالديسكربشن. وشكرا. Pictures up! Pictures up. Let's roll sound. Rolling. Sound speed. Camera speed. And action. الإضاءة واحد من المواضيع اللي أنا كنت فعليا أعاني منها، وأكره اليوم اللي أحد يقول لي فيه عايدة أنت في قافر، ويصير فيني ليش وأصير مينونة بالست وما أعرف شو أسوي ولا شد يعني شلون الحين أو شلون بعدين زعلت من نفسي إنه ما يصير عايدة، لازم نعدل الوضع. فتعلمت ووصلت حق مهارة جدا جميلة ان انا اليوم اقدر اطالع اي صوره واقدر اقول شلون ممكن الاضاءه نستخدمها عشان نوصل حق نفس النتيجه، حتى لما اطلع تصوير ادري بالضبط شنو الاضاءه اللي انا محتاجتها، وهالشيء وايد ساعدني في التصوير وساعدني في حياتي اصلا بشكل عام، ايش دعوه وايد اوفر. فلما تعلمت هالشيء صار فيني ان الحين وقت اني انا انقل هذه التجربه او هذا الشيء اللي انا تعلمت عليه حق ناس اخرين ممكن هم متوهقين نفسي. فليش اليوم ابي اتكلم عن الاضاءه؟ لان الاضاءه جدا مهمه. شلون؟ بدون اضاءه بس ما راح نصور، بس خلصنا. الإضاءة هي اللي تعطيك الجو أو الإحساس العام حق المكان. تقدر من خلال الإضاءة تسوي شيء رومانسي أو شيء مستقبلي أو شيء رعب، أي شيء أنت تتمناه. بس منو فينا فعليا ما حاشته هذه الوهقة لما يروح محل أو يبي يقرر شنو الإضاءة اللي يشتريها ويلقى ما شاء الله يعني أنواع كثيرة من الإضاءات وكلهم أسعارهم متقاربة وكلهم أصلا مواصفاتهم متقاربة، ويصير فيك إنزين أي أحسن. فلقيت لستة متفق عليها من أغلب المصورين وأغلب الجافرز حول الأشياء اللي يأخذونها بعين الاعتبار لما يبون يقررون شو الإضاءة اللي يشترونها أو حتى يستخدمونها حق مشروع ما. أول شيء هو اللون، والإضاءات تي بألوان مختلفة. بعض الإضاءات تي وهي عندها يعني لون واحد معين، إما تكون دايلايت أو تكون تنجستن، وبعض الإضاءات لا باي كلر، ممكن تنتقل من الدايلايت للتنجستن فيها دمر. وبعض الإضاءات يكون فيها RGB بحيث إنها تعطيك دايلايت وتنجستن بس هم تعطيك ألوان زيادة مثل الأحمر والأصفر والأخضر والأزرق والبنفسجي وعرس يعني عرس. ليش مهم اللون؟ لأنه يعتمد على الإحساس تبي توصله. هل تبي تصور مشهد مثلا ضوء شمس؟ فهذا معناته إنك تحتاج إضاءة فيها دايلايت. هل أبي أصور كأنه ضوء شمعة؟ فهذا معناته إني أنا أحتاج إضاءة فيها تنجستن. هل أبي أصور شيء رعب في أحمر أخضر أزرق؟ فمعناته إني أنا أحتاج إضاءة فيها RGB وعندها القدرة إنها تطلع لي ألوان. ممكن البعض يقول أنا ما عندي مشكلة إذا خليت إضاءة فيها مثلا fixed color temperature اللي هي تطلع بس لون واحد، إما تكون دايلايت أو تكون تنجستن. ممكن أضيف عليها ملحقات أخرى مثل الجل، أحط color جل أو أحط color correction جل، وهذا صح. ولكن في 3 أشياء لازم ناخذها بعين الاعتبار لما نيجي نحط الجلز. الجل معناته إن أنا لازم أشتري ولازم وقت عشان أركبه، وهما في شغلة مهمة إن أي ملحق أضيفه أو موديفاير سواء سوفت بوك سواء جل كلر لازم أخذ بعين الاعتبار إني أنا قاعد أفقد من قوة الإضاءة. مو وايد بس يعني ناخذ بعين الاعتبار. وعلى فكرة أنا وايد أستخدم جلز بس كنت أحب أقول السلبيات، أحب أغث يعني شوية. ثاني شغلة هي القوة الانتنسيتي. الإضاءات تجيب قوات مختلفة. البعض يعتقد أن إضاءتك كل ما كانت قوية معناته أن هي إضاءة جدا زينة، ولكن هذا مو صحيح. هو يعتمد بالنهاية على شنو أنت الشيء اللي تبي توصل له. هل تبي إضاءة جدا قوية، تبي مثلا تخلق ضوء شمس، فمعناته أني أنا أحتاج إضاءة قوية مثل HMI، أو تبي إضاءة خفيفة علشان تنور شيء بسيط بالفريم، ممكن تبي لمعة بالعين، ممكن لمعة الشعر، فممكن أستخدم ديدو على سبيل المثال. بس في شغلة مهمة لازم ناخذها بعين الاعتبار لما نيجي نطالع الإضاءات اللي عندها مصدر إضاءة جدا قوي، لأن هي تحتاج بالنهاية إلى مصدر طاقة قوي علشان تشتغل، وبالتالي ممكن أنا ما أقدر أركبها على بلاكات البيت، لازم أحتاج إلى جنريتر، والجنريتر لازم يكون معاه فني، وبالتالي بيلوس. مع انه والله اليوم قاعد اسمع انه في وايد اضاءات LED عندها مصدر قوة جدا عالي وما تحتاج اصلا جنريتر. يا المستقبل قادم، وجدا مهم ان احنا نطالع اليوم قوة الاضاءة عشان نعرف شنو الاضاءات اللي نحتاجها في موقع التصوير. انا انحطيت موقف في الاسبوع الطاف كان شوية يعني محرج، بس لانه يعني ما كان بالحسبان هذا المشهد، وكان المشهد عبارة عن صباح وممثل ويما دريشة، وابي المناظر اللي خلف الدريشة تكون واضحة حق الكاميرا مع وجه الممثل. لما يتقست باللايت ميتر كم لازم تكون فتحة العدسة، اذا ابي الاشياء اللي خلف الدريشة تكون واضحة لازم تكون فتحة العدسة 11، ويوم قست وجه ممثل كم لازم تكون فتحة العدسة 2.8. فهذا معناته إذا حطيت فتحة العدسة 11 وجه ممثل راح يصير أندر إكسبوجر محروق، وإذا حطيت 2.8 فتحة العدسة معناته إنه وجه ممثل أوكي بس المناظر اللي برا أوفر إكسبوجر فهم محروقة. فأنا لازم أجيب إضاءة تعادل وتوازي قوة الإضاءة اللي موجودة برا، وإحنا عندنا فرق وايد كبير من 2.8 ل 11، ووقتها ما كان عندي HMI،
فاضطرينا نستخدم 4 إلى 5 إضاءات LED فول باور وشي بوجه الممثل بس علشان نقدر إن إحنا نجيب هذه الدرجة. يعني حتى ما قدرنا نوصل 11، وصلنا 8 وصار فيني it's okay 2 stops it's okay. ومن داخل شي قاعد أبكي بالبوست عايدة اوكي لما انت تكون الاديتور والمونتير والمخرج والبروديوسر كله it's okay. يب مهم جدا انكم تعرفون شنو قوة الإضاءة اللي تحتاجونها عشان تاخذون الإضاءة الصح، عشان ما توهقون ربعكم وطاقم العمل اللي موجود معاكم بالتصوير. ثالث شغلة هي الجودة، والجودة نعني فيها اليوم ان الإضاءات عندنا أكثر من نوع، وكل نوع له طريقة أو ميكانيكا معينة في طريقة إصدار الضوء، وبالتالي شكل الضوء الصادر من الإضاءة ممكن شكله يختلف عن إضاءة أخرى. أتمنى أنكم ما ضعتوا. شوف أنا هذه النقطة قلت شوي يمكن راح أطيح على وجهي، فقلت خلنا أصور شيء بسرعة. كان عندي 3 إضاءات حطيتهم نفس المكان نفس الزاوية، وحاولت أتأكد أن كلهم نفس القوة بحيث أنهم من 430 إلى 460 لكس هي وحدة قياس الضوء، وبالتالي نقدر نشوف من هذه الأمثلة شلون كل ضوء منهم شكله غير علي وحتى على الخلفية. وهني ندش في جدل كبير. في ناس تقول مثلا إذا تبي ضوء شمس لازم HMI، غير HMI ما يصير. في ناس تقول لك إذا تبي شيء سوفت حلو على السكن مالك إلا تنجستن. في ناس تقول لك إذا تبي تضوي أشياء كذي خفيفة عندك ديدو أو LED صغار. مثلا في ناس ما تحب كلش إن هي تستخدم LED على الوجه، فهو يعتمد عليك أنت وعلى ذوقك. هالشيء ما راح تعرفه إلا لما تجرب الإضاءات، وبعدها يبدي يتطور عندك حسك الخاص شنو تحب وشنو ما تحب، وبالتالي يصير عندك حتى لوك خاص فيك. رابع شغلة هي البيم، واللي نعني فيه مساحة الضوء اللي يغطي فيها المكان. الإضاءات اليوم تجي بأشكال مختلفة، في منها تيوبس، في منها بانلز، في منها دوائر، حتى مرة شفت سجادة تصفط، ساعات جلوبات. فكل شكل من هذه الأشكال المساحة اللي يغطيها مختلفة على حسب الشكل، وبالتالي جدا مهم اليوم انك تعرف انت شنو المساحة اللي تبي تغطيها بالإضاءة. في وايد ناس ومنهم أنا وايد نحب نتحكم بالإضاءة، كنترول فريك، بس يعني احنا نحب ان فعلا ندري الإضاءة وين قاعد تروح. ما أحب الإضاءة ما يكون فيها باردور، لأن عندي إنه عيب عليك يعني شانتي هل شلون خلوش تطلعين كذي برا المصنع ما عندك باردور؟ ما يصير، لأن بالنهاية تبي تحدد الإضاءة وتبيها تركز على أشياء معينة، ما تبي كذي شيء يطشر بكل مكان وفلات. فهذه هي تقريبا مجمل الأشياء اللي ناخذها بعين الاعتبار لما نقرر شنو الإضاءة المستخدمة أو اللي نبي نشتريها. الحين لحظة صراحة، في السابق كنت أعتقد إذا شريت إضاءة جدا غالية ومن ماركة حيل معروفة معناته إنه راح أضمن الصورة عندي، ولكن في حقيقة الأمر إني لقيت وايد مصورين يستخدمون إضاءات جدا رخيصة وأصلا مو معروفة، وبالتالي يطلعون نتائج أحلى من نتائجي، وصار فيني الموضوع فن يا عايدة مو أدوات. وأنا أحس إن أنا سبيت نفسي، فأنا حقك علي it's okay we're good. لكن السعر الغالي والبراند المعروف مهم في حالات معينة. من هذه الحالات لما تيجي تصور جرين سكرين أو فيجوال إفكتس تحتاج تتأكد إن إضاءاتك فعليا ما فيها أي عيوب، يعني ما في شيفتنج كلرز، الإضاءة الانتنسيتي بالضبط متساوية، ما في إضاءة أقوى من الثانية، علشان لما توصل حق مرحلة البوست برودكشن الكمبيوتر يكون عنده سهولة في قراءة المعلومات والبيكسلز، ما يحس إنه أبويله هني في لون وهني لون مطافي شيء، الكمبيوتر راح يعصب وراح يصير فينا ما أبي أسوي شغل كذي. ثاني شغلة حلو إن لما تشتري منتج يكون من شركة معروفة، بحيث إن يكون عندك خدمة عملاء، لو صار في عطل، لو شغلة ضاعت منك تبي اكسسوار، على الأقل يكون عندك قدرة للتواصل وتبديل وتصليح الأشياء. ثالث شغلة في ماركات معروفة ولها يعني باع طويل في عالم صناعة المنتجات الخاصة لصناعة الأفلام، وهذه الشركات إحنا نوعا ما نعتمد عليها لأن صار لها فترة طويلة، وبالتالي هم عندهم فكرة حول المناخ القاسي اللي نمر فيه لما نيجي نصور. الظروف اللي المعدات نحط فيها ظروف جدا مختلفة، من أعلى قمة جبال الألبس إلى حتى يعني الكويت صوب صبحان. وايد أماكن تكون حارة، وايد أماكن تكون فيها تراب، وايد أماكن فيها مطر، وايد أماكن فيها رطوبة، وايد أماكن فيها برد. فالإضاءة لازم تكون ذو جودة جدا عالية وقادرة أن هي تتحمل تشتغل تحت هذه الظروف الصعبة. وفعليا أنا أحس أن الإضاءة من أكثر المعدات اللي نعاملها بعنف، يعني نحطها بوايد أماكن غريبة ووايد يعني نشغلها ونسكرها بس علشان نبي نشوف الفرق بالإضاءة، فيصير هذا المومنت اللي شغلها سكرها شغلها سكرها شغلها. ما أدري أنا ربعي نسوي الحركة هذه. بالديسكريبشن راح أحط لكم لستة كتب متعلقة في موضوع الإضاءة، بس صدقوني كثر ما تقرون ما راح تتعلمون إلا لما تجربون. وبس أتمنى أنكم استمتعتوا واستفدتوا ولو بالقليل. إذا في أي أحد منكم عنده إضافة حول هذا الموضوع بليز قولوا لي، لأن أنا وايد أحب أتعلم ويعني بس شكرا.